المعارضة الهدامه، يعني نهار كامل وانتم نهار كامل تحوسوا غير كش تشعلوا الفتنة في الجزائر، نهار كامل تهضروا على الحرائق تاع الجزائر. الجزائر باذن الله تتغلب على الحرائق وبسواعد ابنائها من افراد الجيش الوطني الشعبي والحماية المدنية والمواطنين الشرفاء يد بيد. وعلاش ماذا انتم اللي عايشين في فرنسا، وعلاش ما تتكلموش على الحرائق اللي راهي صايرة في فرنسا؟ فرنسا وكلاها النار، مطار بوردو قريب شعلت فيه النار complet، وراو les pompiers هاربين خلاص ما لحقوش. وعلى ما تهضروش على النار اللي شاعله في فرنسا والنار اللي شاعله في اسبانيا؟ وعلاش تهضروا غير على الجزائر؟ تحبوا تخربوا الجزائر، ما تقدروش، ما يقدركمش ربي. وديما نقولها لكم ونعاودها لكم، 132 سنة استعمار فرنسي ما سقطتش الجزائر، 10 سنين ارهاب ما سقطتش الجزائر، الحرائق ما تسقطش الجزائر باذن الله. خاطر علاش؟ عباك حنا القوة تاع الجزائر فيها في من؟ في الشعب تاعها. حنا بيناتنا وقنا نختلفوا ما نتفاهموش، بصح نهار الحق كما نقولوا الموس العظم تشوف الجزائري يدافع على بلاده ويقدم حياته من اجل بلاده تقعد ديما في العلالي. واكو شفتوا في الحرائق تاع سكيكدا تاع اطفال صغار واقفين مع الجيش الوطني الشعبي، مع الحماية المدني، مع المواطنين، يديو لهم الماكله، يديو يعطوهم الماء يشربوا، ويطفيو النار بالعراف تاع الشجر. وما نركعوش لحتى واحد وما نطلبوش المساعدة من حتى واحد. هذا هو المعدن تاع الشعب الجزائري، وربي يحفظكم ان شاء الله. المجد والخلود لشهدائنا الابرار وتحيا الجزائر. اللي راهو يستنى الجزائر تسقط غير استنى بزاف، في المنام ما تسقطش الجزائر.